التاريخ باللي. السلام عليكم، حنا الان كنتواجدوا في عماله مقاطعه مولاي رشيد، لا كنجدوا هذه الذكرى، هذه ذكرى المسيرة الخضراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بوجمادة محمد، رئيس المنظمة المغربية الإنسانية للإغاثة والإرشاد بعمالة مقاطعات مولاي رشيد، وبطل المغرب في المسافات الطويلة بالهرولة. أنا اللي كنت مشيت من مدينة الدار البيضاء إلى مدينة العيون حامل راية الفاتيكان وراية فلسطين وراية المغرب. واليوم في عيد المسيرة الخضراء باش وصلنا، واليوم درنا فرحة عارمة مع المجتمع المدني اللي شارك معنا اليوم بهذه الفرحة، هذا العيد المسيرة الذي عزيزة علينا وعزيزة على قلوبنا 47. الحمد لله، وكنفرحوا بهذه القنصليات التي فتحت مقرها بمدينة العيون والصحراء المغربية الداخلة. وحنا اليوم فرحانين وكنهزوا راية المغرب اللي كتعرف بأن هذه الراية عزيزة علينا دائما في قلوبنا وفي قلوب المغاربة. وحنا الحمد لله كتشوف بان اعلام الدول كامله، 27 دولة اللي هازين الاعلام ديالها، وكنفرحوا بها بالحكم الذاتي وبالاعتراف بالصحراء المغربيه. وشكرا لكم، شكرا للصحافة الوطنية والورقيه والالكترونيه، شكرا لكم. شكرا البطل، الله. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصفتي رئيسة جمعية أجيال التطوع الاجتماعية، جيت باش نحيي مع الإخوان هذا الحدث العظيم، وجينا باش نساندوا الأخ ديالنا بوجمادة. كنحييو جميع السلطات ديال جماعة عمالة سيدي عثمان، كنشكرهم بزاف، وكنشكروا المجتمع المدني وجمعية مجموعة أهل الخير، ومعنا السي العربي حتى هو معايا في الجمعية. جينا كاملين باش نساندوا هذا السي بوجمادة في هذا الحدث العظيم، وشكرا. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله. احنا جمعية المجتمع المدني، جمعية أجيال للتطوع الاجتماعية، جينا نساندوا الأخ بوجمادة في هذا الحدث العظيم اللي غالي على المغاربة كاملة. وكنشكر جميع السلطات المحلية ديال الحي مولاي رشيد، وخاصة الأمن الوطني والقوات المساعدة وجميع السهرين على هذا الوطن. وكنقدم تحية لسيدنا، الله ينصره والله يشافيه والله يخليه ذخرا لنا على هذا الوطن هذا. وكنتمنى السعادة لجميع المغاربة، ونتمنى التوفيق لجميع المغاربة، وكل من هو العيون الساهرة على هذا الوطن نتمنى له الخير. وتحية لجميع الجنود المرابطين من طنجة إلى القويرة، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. غاندي حبيبة، رئيس جمعية المرأة الحرة المناضلة اللي ناضلت في الاستعمار ديال البلاد ايامات هزو سيدنا. هاد البلاد غالية علينا وغمرنا فيها وتعذبنا عليها وتمحنا عليها وهزينا السلاح وهزينا ونصره الله. احنا كنا مع محمد الخامس جلالة الملك، ومن بعده جلالة الملك حسن الثاني العبقري الذي ابتكر الصحراء من وصلة وجيزة. كندافع الدعوة الأمم المتحدة، وملي جاو الأمم المتحدة قالوا بأن الصحراء فارغة، ولكن بعبقريته ونصحه ويعني تخطره خلق الصحراء المسيرة المغربية ب3 أيام. والحمد لله افتكر المسيرة الخضراء التي غالية علينا وعمرنا ما غادي ننساوها وما عمرها غتحيد من الذاكرة، بأنه لبينا النداء لصاحب الجلالة عندما قال نداء الوطن، ولبينا النداء ومشينا للصحراء وغامرنا ويعني وهزينا العلم في الصحراء، مدينة سطاح، بصفة مدينة سطاح هزينا العلم. والحمد لله اليوم نحتفل بالصحراء ذكرى المسيرة الخضراء، وعمرنا ما غتنسى المسيرة الخضراء، غتبقى في الذاكرة، غنورثوها لولادنا وولاد ولادنا. الصحراء مغربية وستبقى مغربية، شاء من شاء وأبى من أبى. ما تنساش تابونا في la chaîne وتاكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات.